مرحبا، اليوم بدنا نعمل مع بعض وصفة طيبة كتير من المطبخ العربي واللي هي العجة. العجة من الأكلات اللي يعتبر البيض أحد مكوناتها الأساسية، وبيرجع أصلا للمطبخ اللبناني واللي انتشرت بشكل كبير بجميع مطابخ العالم. يمكن إعدادها بأكثر من طريقة مثل عجة الطماطم أو الأومليت أو عجة الخضار. ممكن تنعمل بالفرن أو مقلية مثل ما رح نعملها اليوم. تعتبر العجة من الوجبات الشعبية والموروثة من جيل لجيل، منشم فيها ريحة الجدات والذكريات الحلوة، وهي من الأطباق البسيطة المحببة عند الجميع، كون مكوناتها سهلة ومتوافرة بكل بيت، وخصوصا البيض وطحين. ومن هون إجا أصل تسميتها كونها طعام مصنوع من خليط البيض وطحين والمقلي بالزيت. لهيك خلينا نشوف شو كمان محتاج هالطبق الطيب من مكونات ومقادير. محتاجين لب الكوسة، بقدونس مفروم، نعناع أخضر، بصل أخضر، بصل يابس، بيض، نشا، طحين، عصفر، كمون ناعم، كركم، بابريكا، ملح، فلفل أسود، وآخر شي البيكنج باودر. بوعاء بنكسر بحدود 7 حبات من البيض الطازة. طبعا الكمية تقديرية هون، يعني انتو فيكن تحددوا المعيار اللي بدكن تعملوه، فيكن تضاعفوا او تقللوا الكمية، هذا بيرجع لكم. بس انا هون استخدمت بحدود 7 حبات من البيض. بضيف عليهم معلقة كبيرة من الملح ومعلقة صغيرة من الكركم، بيمنح العجة لون ذهبي حلو. وبعدين معلقة صغيرة من البابريكا، بس أنا هون استخدمت الكايين يعني الحد. وبعدين منضيف بحدود 4 معالق صغار من الكمون الناعم، فيكن تزيدوا أو تقللوا بس طعمة الكمون طيبة. رشة من الفلفل الأسود، منضيف العصفر. طبعا بنحاول ننظفه من أي شوائب أو قش علقان فيه. وطريقة وضع العصفر عن طريق سحنه بهالشكل لحتى نضمن انه كل خلاصته ونكهته تطلع معنا. كمان بيعطي العجة لون ولا اطيب وبيعطيها نكهة طيبة. منضيف بحدود الحبة كبيرة من البصل اليابس المفروم ناعم، ونص كوب من الطحين، بيجمع المكونات مع بعضها. ونفس المقدار من الطحين منضيف نشا، كمان بيمنح العجة قرشة ولا أطيب، وكمان بيساعد على تماسك المكونات مع بعضها. منحرك كتير منيح لتمتزج كل هالمكونات مع بعض، ونضمن انه كل البهارات اختلطت كتير منيح وتوزعت بشكل متساوي لحتى نحصل على هالقوام. وهلأ منضيف لب الكوسة بحدود النص كيلو، فيكن تسلقوها او مثل ما هي. جرزة من البقدونس المفروم، 4-5 حبات من البصل الأخضر، نص جرزة من النعناع الأخضر. منخلط هالمكونات الطيبة مع بعض كتير منيح. طبعا فيكن تضيفوا الخضار اللي انتو بتحبوها، ممكن تضيفوا كزبرة مع البقدونس أو كزبرة على الحل، هذا الشي بيرجع لكم. ممكن تحطوا زهرة بدل لب الكوسة كمان بصير، بس لازم نسلقها الزهرة قبل بوقت، ونصفيها من المي ونقطعها قطع أصغر. هلأ منخلط كتير كويس مثل ما شايفين. وطبعا ما تخافوا إذا لقيتوا المزيج متماسك معكم أو يعني ما في سوائل. هلأ بمجرد ما الخضرة ترتاح رح تنزل ميتها، ورح تلاحظوا كمية السوائل اللي رح تنزل منها. فما تخافوا، لا تتسرعوا تضيفوا مي أو بيض زيادة. بس مجرد منحركها كتير كويس ومنتركها على جنب لنشوف الخطوة اللي بعدها. هلأ بمجرد ما ارتاحت معنا منضيف ظرف من البيكنج باودر. هذا الظرف سعته 14 جرام مثل ما ملاحظين.
طبعا وظيفة البيكنج باودر هون انه بيساعد العجة او قرص العجة ياخد قوام حلو عند القلي، يعني بينفش معنا، ما بيطلع معجن، لا بيساعد القرص انه يطلع نافش ونافخ. بنحرك كتير منيح لنضمن انه توزع البيكنج باودر بكل المزيج بهالشكل، وبنترك العجة ترتاح معنا على جنب لحتى البيكنج باودر يعمل مفعول. طبعا مثل ما ملاحظين هون كيف الخضار نزلت السوائل تبعتها وحصلنا على هالقوام. لحتى نباشر بالقلي بنحط زيت على النار مقلاية، وباستخدام السكوب تبع الايس كريم ممكن نحدد حجم القرص تبع العجة، منصب حسب سعة المقلاية. طبعا الزيت بتكون درجة حرارته متوسطة، يعني بدنا القرص يستوي معنا. بمجرد ما تاخد لون ذهبي وتتماسك من تحت نقلبها لحتى ما تفرط معنا، وما بنعلي تحت الزيت. بدنا القرص يستوي من جوا ومن برا، يعني إذا كانت الحرارة عالية رح يستوي من برا ويتحمر ويبقى قلبه معجن، لا نحن بدنا اياه يستوي من جوا ومن برا، ياخد قرشة من برا ومن جوا يكون مستوي معنا. شايفين كيف نفخ وبنفس الوقت تحمر من برا. منقلبهم على الجهتين لنحصل على اللون الذهبي اللي نحن بنرغبه. طبعا الريحة ما تتخيلوا ريحة البهارات وخصوصا الكمون. بمجرد ما يصلوا معنا لهاللون، ملاحظين كيف تحمرت من الجهتين، منشيلها وهيك لنخلص كل المزيج. وبنحرص على تحريك الخليط قبل ما نصب كل مرة. هون كمان فيكن تستخدموا أي مكيال عندكن، بس الفكرة إنه نحصل على حجم متساوي لكل أقراص العجة، بيطلع منظرهم حلو ومرتب وبنفس الوقت بيستووا بالتساوي مع بعض. وبمجرد ما يتحمروا معنا منقيمن وبنحطن على مصفاية. بدي سمعكن قرشتها. شايفين كيف مستوية من جوا ومن برا عم تقرش؟ عن جد طيبة كتير. ننهي كل الكمية وبنحطهم بمصفاية لحتى نتخلص من كل الزيت الزايد، وبنحطهم بصحن التقديم. بنزينهم بالخضرة اللي نحن بنحبها، ممكن شرايح ليمون، جزر، خيار، فلفل أخضر، أي نوع خضرة نحن بنحبها بتضفي على طبقنا منظر ولا أحلى، وبنفس الوقت بنستمتع نحن وعم ناكلها. شايفين منظره شو حلو، بشهي لون ونكهة وريحة. طبق طيب ومشبع وبسيط، بيتقدم على الغداء كوجبة رئيسية، بيتقدم على العشاء كصنف مقبلات، بينفع بالرحلات، بينعمل قدامه صحن سلطة خضراء، ممكن ينعمل سندويشات. بنصحكم تجربوه وتستمتعوا فيه. وطبعا كل ما زدتوا الخضرة فيه كل ما كان أطيب. لاحظوا كيف البقدونس ظاهر فيه
أعطاه طعم ولا أطيب. وهي السلطة يلي عملتها قدامه، سلطة خضراء، أو ممكن نقدمه على شكل سندويشات مع خبز البريوش الطيب، كمان طلع كتير طيب. ولاحظوا هون كيف بقيت العجة محافظة على قوامها وقرشتها رغم إنه بردت. بنضيف لها الكاتشب والخردل وسراتشا صوص للي بيحب الأكل الحراق، ممكن مايونيز، ونحصل على أطيب سندويشة. عن جد طعمة ولا أطيب، يعني عقد مو الوصفة بسيطة على قد مو طيبة وما بينشبع منها. وهي كانت وصفتنا لليوم، بتمنى تكون عجبتكم وبتمنى انكم تجربوها وما ترددوا ابدا. ما تنسوني من اللايك والسبسكرايب للي عم بيحضرني اول مرة، وضغط زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله ان شاء الله. باي باي.